الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أسأل الله جل وعلا بأسمائه وصفاته أن يوفقنا لمرضاته وأن يعيننا على طاعته. اليوم هو الأول من شهر رجب عام 42 و400 وألف. نبدأ بقراءة في سير أعلام النبلاء وما اقتطف منها. سيرة اليوم ستكون نبذة عن مطرف بن عبد الله بن الشخير رحمه الله تعالى. هو مطرف بن عبد الله بن الشخير أبو عبد الله العامري الحرشي البصري. أبوه صحابي جليل روى عددا من الأحاديث عن النبي صلى الله عليه وسلم، منها ما رواه مطرف عن أبيه عبد الله بن الشخير قال: رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي وفي صدره أزيز كأزيز المرجل من البكاء، وله أخوان. يزيد بن عبد الله أبو العلاء البصري توفي سنة 111. كان أحد الأئمة ثقة فاضلا كبير القدر، كان يقرأ في المصحف وربما غشي عليه. قال ثابت البناني: كان الحسن البصري في مجلس فقيل لأبي العلاء يزيد بن عبد الله بن الشخير تكلم، فقال: أوهناك أنا؟ ثم ذكر الكلام ومؤنته. فينبغي للعالم أن يتكلم بنية وحسن قصد، فإن أعجبه كلامه فليصمت، فإن أعجبه الصمت فلينطق، ولا يفتر عن محاسبة نفسه فإنها تحب الظهور والثناء. أخوه الثاني هانئ بن عبد الله وليس له كبير ذكر. مولد مطرف رحمه الله. ولد مطرف بن عبد الله بن الشخير في حياة النبي صلى الله عليه وسلم عام بدر أو عام أحد. مولده بعد هجرة النبي صلى الله عليه وسلم ب3 سنين، وأدرك من حياة النبي صلى الله عليه وسلم 7 أو أكثر، ولهذا والله أعلم ذكره بعضهم في الصحابة، لأنه ولد في حياة النبي صلى الله عليه وسلم. وذكره ابن حجر في الإصابة في الطبقة الثانية، وهم الذين ولدوا على عهد النبي صلى الله عليه وسلم، ومات الرسول صلى الله عليه وسلم وهم دون سن التمييز، ومات رحمه الله سنة 75 من الهجرة، 95 من الهجرة، أي أنه عمر قرابة 92 سنة. أبرز شيوخ مطرف: غالب شيوخ مطرف من كبار الصحابة كعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وعمران بن حسين وأبيه وغيرهم من الصحابة. وقد لازم مطرف رحمه الله عمران رضي الله عنه ملازمة شديدة، وتأثر به منهجا وسلوكا، ومن ذلك كيفية التعامل مع الفتن. كان مطرف ممن اعتزل الفتنة وذمها. قال أيوب عن حميد عن أبي قتادة قال لي عمران بن الحصين رضي الله عنهما: إلزم مسجدك. قلت: فإن دخل علي؟ قال: إلزم بيتك. قال: فإن دخل بيتي؟ فقال: لو دخل علي رجل يريد نفسي ومالي لرأيت أن قد حل لي قتاله. نسأل الله العافية. وعمران بن حسين رضي الله عنه ولي قضاء البصرة، وكان عمر بن الخطاب رضي الله عنه بعثه إليهم ليفقههم. قال ابن سيرين: ما قدم البصرة أحد يفضل على عمران بن حسين. وكان الحسن البصري رحمه الله يحلف ما قدم عليهم بالبصرة بخير من عمران بن حسين. مات عمران سنة 52 بالبصرة.
ومن الأحاديث التي تبين مدى ملازمة مطرف لعمران رضي الله عنه حديث مطرف بن عبد الله قال: صليت خلف علي بن أبي طالب أنا وعمران بن الحصين، فكان إذا سجد كبر، وإذا رفع رأسه كبر، وإذا نهض من الركعتين كبر. فلما قضى الصلاة أخذ بيدي عمران بن حصين فقال: ذكرني هذا صلاة محمد صلى الله عليه وسلم. وعن مطرف قال: بعث إلي عمران بن حصين في مرضه الذي توفي فيه فقال: إني كنت محدثك بأحاديث لعل الله أن ينفعك بها بعدي، فإن عشت فاكتم عني، فإن عشت أنا فاكتم عني، وإن مت فحدث بها إن شئت. إنه قد سلم علي ما أدري شو من هذه الآية الكريمة. قد سلم عليه الملائكة. واعلم أن نبي الله صلى الله عليه وسلم قد جمع بين حج وعمرة ثم لم ينزل فيه كتاب ولم ينهى عنها النبي صلى الله عليه وسلم. قال رجل فيها برأيه ما شاء. وعن أبي التياح قال: كان لمطرف بن عبد الله امرأتان، فجاء عند إحداهما فقالت الأخرى: جئت من عند فلانة؟ قال: جئت من عندي عمران بن حصين. فحدثنا أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أن أقل ساكن الجنة النساء. قال مطرف بن عبد الله بن الشخير: صحبت عمران بن حصين إلى البصرة فما أتى علينا يوم إلا أنشدنا فيه الشعر. وقال إن في معاريض الكلام لمندوحة عن الكذب، وغيرها من النصوص الدالة على شدة ملازمة مطرف رحمه الله للصحابي الجليل عمران بن حصين. إذن مطرف لم يفوت هذه الفرصة. عمران قد توفي سنة 52، أي أنه قد بلغ 50 من العمر. مطرف لما مات عمران كان قد بلغ 50 أو قاربها، فلازمه ملازمة شديدة، وذكر هذه الأمثلة. ومن تلاميذ مطرف رحمه الله حدث عنه الحسن البصري وأخوه يزيد وأبو التياح وثابت وقتادة السدوسي ومحمد بن واسع وخلق سواه. وله في الكتب التسعة قرابة 180 حديثا، وقد أكثر عن عمران بن حصين رضي الله عنه. وقد تقدم أن مطرف من أصحاب عمران الملازمين له. ومما يدل على دقة نظر البخاري في الأسانيد في صحيحه أن جمع مرويات مطرف بن عبد الله في الجامع الصحيح بعد التتبع عن عمران، وهذا منهج دقيق سلكه البخاري، فهو ينتقي من مرويات الرواة ما رواها عن شيوخهم الملازمين لهم. ماذا قال العلماء عن مطرف بن عبد الله بن الشخير؟ قال ابن سعد: وكان ثقة له فضل وورع ورواية وعقل وأدب. وقال ابن حبان: من أهل العبادة والزهد والتقشف ممن لزم الورع الخفي. وقال البهقي: كان من كبار التابعين. وكان مطرف، قال ابن عبد البر: كان مطرف من جلة التابعي البصرة العلماء الفضلاء الحلماء. وقال ابن خلكان: كان فقيها. وكان مطرف بن عبد الله من أعبد الناس وأنسكهم. مطرف الإمام كان رأسا في العلم والعمل، له جلالة في الإسلام ووقع في النفوس، سيدا كبير القدر، كان يلبس فاخر الثياب ويركب الخيل ويدخل على السلطان. وقال الإمام القدوة الحجة: قلت كان مطرف له مال وثروة وبزة جميلة ووقع في النفوس، وكان أحد الأعلام، وهو الفقيه العابد المجاب الدعوة. قال ابن كثير: كان من كبار التابعين، وكان من أصحاب عمران بن حصين، كان مجاب الدعوة، وكان له منزلة عند الخلفاء والملوك والأمراء، وكان من أرشد الناس فيهم، وكان مجاب الدعوة.
ومما يدل على مكانة مطرف رحمه الله العلمية أن كبار التابعين أخذوا عنه، وأن أقواله منثورة في كتب التفسير والعقيدة والفقه. وقد علق ابن كثير رحمه الله على قول مطرف رحمه الله: ما تريدون من القدر أما تكفيكم الآية إن تصبهم حسنة يقول هذه من عند الله، وإن تصبهم سيئة يقول هذه من عندك، أي من نفسك. والله ما وكلوا إلى القدر وقد أمروا وإليه يصيرون. يقول ما ترك الناس للقدر، لكنهم أمروا، لكن إلى القدر يصيرون. فأمرت أن تجتهد في أمر دينك ودنياك، ولن تعدو ما قدر لك. وهذا كلام متين قوي في الرد على القدرية والجبرية. قال شيخ الإسلام: وثبت عن الحسن البصري أنه قال: لقد تكلم مطرف على هذه الأعواد بكلام ما قيل قبله ولا يقال بعده. قالوا: وما هو يا أبا سعيد؟ قال: الحمد لله الذي من الإيمان به الجهل بغير ما وصف به نفسه. عجيب هذه الكلمة، الحمد لله الذي من الإيمان به الجهل بغير ما وصف به نفسه. فالله تعالى وصف نفسه بأوصاف وسكت عن أشياء فجهلناها، فهذا من الإيمان بالله. فلا تسأل عما لم يبين لك. وكان الأمراء يسألون مطرفا ويأخذون برأيه. قال قتادة: أتي الحجاج بن يوسف برجل زنى بأخته، فسأل عنها مطرف بن عبد الله بن الشخير فقال: يضرب بالسيف، فأمر به الحجاج فضرب. هذه ضربة وافقت حقا، الله المستعان. وكان راجح العقل قوي العلم، كان المتمني بالبصر يتمنى أن يكون له عقل وتصرف مطرف. قال العلاء بن زياد على فضل وعبادتي: لو كنت متمنيا لتمنيت فقه الحسن وورع ابن سيرين وصواب مطرف. صواب مطرف أي أنه يصيب فيما يقول. وكان مستجاب الدعوة. قال حميد بن هلال: كان بين مطرف وبين رجل من قومه شيء، فكذب الرجل على مطرف، فقال مطرف رحمه الله: إن كنت كاذبا فعجل الله حتفك، فمات الرجل مكانه. واستعدى أهله زيادا الأمير على مطرف، فقال زياد: هل ضربه؟ هل مسه؟ قال لا. قال: دعوة رجل صالح وافقت قدرا. كان مطرف مجاب الدعوة. قال لرجل: إن كنت كذبت فأرنا به، فمات مكانه. ووقعت له كرامة، والكرامات لا يبحث عنها أولياء الله ولا ينشرونها إذا حدثت، لكن قد تنتشر من غير اختيارهم. كان مطرف بن عبد الله بن الشخير وصاحب له سرايا في ليلة مظلمة، فإذا طرفوا صوت أحدهما عنده ضوء، فقال لصاحبه: أما أنه لو حدثنا الناس بهذا كذبونا. فقال مطرف: المكذب أكذب، المكذب بنعمة الله أكذب. أقبل مطرف فجعل يسير بالليل فأضاء له صوته. الكرامات كما قلت لا يبحث عنها أولياء الله، الله تعالى لا يجربه عبده، والله يبتلي عبده. فإذا قدر لك كرامة فإياك أن تنشرها. ولو قلت إن أفضل كرامة لزوم الاستقامة لما كان الكلام بعيدا عن الصواب. فلزوم الاستقامة كرامة من الله، بدليل قوله تعالى عن أعدائه: ولكن كره الله بعاثهم فثبطهم. فأولياء الله أحب عملهم فشجعهم.
متى ما رأيت أن الله من عليك وشرح صدرك فهذه كرامة عظيمة، وقد امتن الله على النبي صلى الله عليه وسلم فقال: ألم نشرح لك صدرك. والحمد لله. بعض أقوال مطرف التي تدل على رزاحة عقله وحكمته في كلامه. قال مطرف: فضل العلم أحب إلي من فضل العبادة، وخير دينكم الورع. فضل العلم أحب إلي من فضل العبادة، يعني زيادة في العلم أحب إلي من الزيادة في العبادة. وخير دينكم الورع، يعني يكون الإنسان ورعا فلا يتكلم ولا يأخذ إلا ما اطمأن له، والله المستعان. وقال مطرف: ما أوتي أحد أفضل من العقل، وعقول الناس على قدر زمانهم. عقول الناس على قدر زمانهم، لذلك انظر إلى عقول الناس في الفترة التي عشتها أنت. كم مضى من عمرك؟ إن كان مضى من عمرك 20 سنة فأنت تعقل الناس قبل قرابة 15 سنة. هل عقول الناس قبل 15 سنة كعقولهم اليوم؟ وإن كنت قد عمرت 30 فعقول الناس قبل 25، وهكذا. فعقول الناس على قدر زمانهم. الآن عقول الناس مشغولة بماذا؟ بوسائل التواصل وأخبار السياسة والرياضة والاقتصاد. ولا شك أن هذا من السفة، أن يكون إنسان مشغولا بالسياسة والاقتصاد والرياضة، حيث أنه كل هذه أمور مقدرة مضمونة، لكن المطلوب منك أن يكون العلم قال الله، قال الرسول صلى الله عليه وسلم، قال الصحابة رضي الله عنهم والتابعون لهم بإحسان، فهذا هو الذي ينفعك. ماذا ينفعك إذا علمت الأمور الاقتصادية، وأن شراءك لهذه السلعة سوف يعطيك أرباحا تدر عليك على مدى 100 عام قادمة، ثم ماذا؟ لكنك لو علمت قول الله تعالى: لإيلاف قريش إيلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت، أن هذه النعم مطلوب أن تشكر بالعبادة، لكان أولى من أن تعلم ذلك، والله المستعان. ومن أقوال مطرف رحمه الله: لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا. ما معنى هذا الكلام؟ أبيت نائما وأصبح نادما، هذه حالة. الحالة الثانية التي ذمها: يبيت قائما ويصبح معجبا، يقول يعني يشعر بأنه قد أتى بشيء عظيم. أما لو بات قائما وأصبح نادما فلا شك أن هذا على خير كثير. وأسوأ منه جميعا من بات نائما وأصبح معجبا، على ما بأي شيء نعجب. وهذه عقول الناس في هذا الزمان، يعني كما يقول الشيخ محمد رحمه الله أنه أدرك الناس وكانوا أهل قيام ليل، والآن الله المستعان قيام الليل يدلك على حال الناس في قيام الليل، في حال الناس في صلاة الفجر. فلو أنهم قاموا الليل لحضروا في الفجر، أما وقد ناموا عن الفجر فهم من أن يناموا عن الليل من باب أولى. ابن سعدي رحمه الله كان يقوم الليل وعمره 14 سنة. كم؟ أكبر منك كم سنة؟ كان يقوم الليل وكان يشفق على الناس. لا إله إلا الله. الآن أبو 41 أين هو من القيام؟ عكس 14. بل أبو 61، بل يا الله حسن الختام أبو 70، بل أبو 80 أين هو من القيام؟ ففي شبابه لا يقوم لأنه مشغول بدنياه، وفي كهولته لا يقوم مشغول بأولاده، وفي شيخوخته لا يقوم مشغول بأمراضه. لا إله إلا الله. متى تقوم إذن؟
فالواجب علينا أن نحاسب أنفسنا على هذه الشعيرة التي عطلناها إلا ما رحم الله. قم يا أخي من الليل ولو ثانية واحدة، ثانية تقول فيها رب اغفر لي. كم تستغرق هذه من الوقت؟ ثانية تقول رب اغفر لي فيستجاب لك، خير لك من الدنيا وما فيها. فلما يعني شغلنا أو ضعفت عقولنا فشغلت في الدنيا، أصبح الإنسان يبحث عن المصالح. الله المستعان، الله المستعان. ملازمة الوالدين خير من الدنيا وما فيها. قد تلازم والديك ويلازمك الفقر، لا تندم. لازمك الفقر بما تستطيعه ولم يأتك بما تعجز عنه. قد يفرط أخوك بملازمة والديه ويرزق الغنى، لكن تحل به أو ينزل به عقوبة قلة البركة. لا تقارن مقارنة قاصرة، انظر إلى المصالح الدنيوية والأخروية. أنت لازمت الأبوين ولازمك الفقر، لكن لازمتك البركة، فلم تمرض، لم يمرض ولدك، لم تحتاج إلى أن تصرف من الأموال، لم يمر عليك يوم تكاد تهلك من الجوع. كل يوم تجد طعامك، عندك بيت يؤويك وزوجة ترضيك وكفاف عيش، ما زاد فهو زيادة. إذن لأن أبيت نائما وأصبح نادما أحب إلي من أن أبيت قائما وأصبح معجبا. ومن أقوال مطرف رحمه الله: إن هذا الموت قد أفسد على أهل النعيم نعيمهم، فاطلبوا نعيما لا موت فيه. الموت هادم اللذات. قال أحد الملوك لجالس له: ما أهنى الملك لولا الموت. فقال له: لولا الموت ما جاءك الملك. هذه الدنيا، يعني الناس يخلف بعضهم بعضا، لو دامت لغيرك ما وصلت إليك. يقول مطرف رحمه الله: لا تطعم طعامك إلا من لا تطعم طعامك من لا يشتهيه. اللي ما يشتهي طعامك لا تطعمه. لماذا؟ لأنك إذا أعطيته ذهب طعامك ولامك، أكل طعامك وسيلومك. لكنك لو أطعمت من يشتهي، طعامك ذهب ورجع لك الشكر ولك الأجر إن شاء الله. لا تطعم طعامك من لا يشتهي. قال مطرف: يا بني إن العلم خير من العمل. العلم خير من العمل. فما هو العلم؟ عبد العزيز، ما هو العلم؟ العلم نوعان: رواية ودراية. من كثرت روايته وقلت درايته فهذا ليس عالم، وإن كثرت روايته. فهل يوجد من عظمت درايته وقلت روايته؟ هل يوجد هذا؟ لا يوجد. لكن عقول الناس في هذا الزمن قالوا إنه يوجد، ولا أدري أصدق الحق أو أصدق عقول الناس. إذن العلم رواية ودراية، فمن كثرت روايته وعظمت درايته فالحمد لله، نور على نور. أما من كثرت روايته وقلت درايته فهذا إياه أن يقدم نفسه على أنه من أهل العلم، بل هو نسخة في كتاب يسألونه فيجيب. الرابع من هو؟ من لا علم ولا دراية. وللأسف أن هذا أكثر الخلق، أكثر الخلق لا دراية ولا رواية، إنما هم غثاء كغثاء السيل. إن جئت تسألهم عن
بعض أمور العقيدة. أين الله؟ لا يدري، لا يعلم. وإن جئت تبحث عنه في تصرفاته فهو بلا دراية، والله المستعان. قال يا بني إن العلم وهو الرواية والدراية خير من العمل. وقال رحمه الله، وانتبهوا لهذه الكلمة، يقول مطرف: لئن أعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر. لأن أعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر. الشاكر له أجر الشكر، والصابر له أجر الصبر. أيهما أعظم أجرا، الشاكر أو الصابر؟ كل قد اختار الله له، كل قد اختار الله له. فاختار الله لك الابتلاء وأعانك على الصبر فهو خير لك، واختار الله لأخيك العافية ورزقه الشكر فهو خير له، إذ لو أن أخاك ابتلي لما صبر، أو لو أنك عفيت لما شكرت. والله لطيف بعباده، ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء. متى ما حرمت من نعمة، انتبه، متى ما حرمت من نعمة فقل رضيت بالله ربا مدبرا معينا، وقلها من قلبك، لعل الله علم أن صبري أعظم أجرا من شكري فأعانني على الصبر ولم يبتليني إلا بما أستطيعه. يقول مطرف: لأن أعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر. نظرت في العافية فوجدت فيها خير الدنيا والآخرة. قال عمرو بن سكن: كنت عند سفيان بن عيينة فقام إليه رجل من أهل بغداد فقال: يا أبا محمد أخبرني عن قول مطرف: لأن أعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر، أهو أحب إليك أم قول أخيه أبي العلاء يزيد: اللهم رضيت لنفسي ما رضيت لي؟ أي نحسن؟ واضح العبارتين؟ هذا يقول لأن أعافى فأشكر أحب إلي من أن أبتلى فأصبر، أخوه يقول رضيت لنفسي ما رضيت لي. قال: فسكت سفيان بن عيينة سكتة ثم قال: قول مطرف أحب إلي. فقال الرجل: وكيف وقد رضي هذا لنفسه ما رضيه الله له؟ قال سفيان: إني قرأت القرآن فوجدت صفة سليمان مع العافية التي كان فيها: نعم العبد إنه أواب. هذا صفة من؟ سليمان، نعم العبد إنه أواب. ووجدت صفة أيوب عليه السلام مع البلاء الذي كان فيه، ما هي؟ نعم العبد إنه أواب. قال سفيان: فاستوت الصفتان، وهذا معافى وهذا مبتلى، فوجدت الشكر قد قام مقام الصبر، فلما اعتدلا كانت العافية مع الشكر أحب إلي من البلاء مع الصبر. نسأل الله العافية. لعلنا نقف عند هذا. وفق الله الجميع لما يحب ويرضى، وهدانا سبلنا، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.